اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة سينما اونلاين. حلقة النهاردة هتكون تريلر رياكشن جديدة، والفيلم اللي هنعمل رياكشن للتريلر بتاعته النهاردة هو 2 للإيجار. قبل بس ما نخش في الحلقة ياريت تعملوا لايك وتشيروا الحلقة في كل مكان، ولو انتوا لسه مشتركتوش في القناة انزلوا دلوقتي اشتركوا ويلا بينا نخش في الحلقة. صفيحة حمادة أسرع دليفري في صف تطبق الشروط والأحكام. فيلم 2 للإيجار بينتمي لنوعية الكوميديا، والفيلم لسه ما تحددلوش ميعاد رسمي لنزوله، بس في كلام كده ان الفيلم هينزل يوم 25 يناير. والفيلم من بطولة بيومي فؤاد ومحمد ثروت ومرهان حسين ونجوم تانيين، ومن تأليف أسماء غازي في تجربتها التأليفية الأولى، ومن إخراج شادي علي واللي كان آخر أعماله فيلم نورت مصر. طيب دلوقتي أنا هشوف معاكم الإعلان لأول مرة، ثواني بس أجيب السماعة والتليفون ونتفرج. جاهزين؟ 1 2 3. ايه المانع ان احنا نعمل فيديو ونقول فيه صفيحة وحمادة يؤجرون أنفسهم من أجل المال. أجرني شكرا. تمشي انت ورايا وانا هلبسك بدله راس. بوفيه. يا سلام، وانت كنت شغال سفير قبليها؟ قولي لاخوك لو ما احترمش نفسه اعملها عليه. ده أنا لو متجوز واحدة نصك أحطها في التقليل أدب على فكرة. أنا وكلت وأنا في الطيارة. فاكر نفسك يا هاد جلال. أمان يا ربي أمان. طب على فكرة بقى أنا حامل. نعم يا أختي. هما كلمتين وبس، كلمتين وبس. من امتى قلب حد فيكم بيا مرة حس؟ مش عايز اشوفكوا تاني ولا اقابل حد فيكم. واشوفكوا في طريقي هبلف وارجع. ما جننش امي. فوزية جايبة أنا ودواء. الله. أكبر ديلر في المنطقة وأفتاك. تحب نخفف الجناب ولا نعمل حاجة تانية؟ النضارة بتاعتك ساحت يا بالشمس دي ولا إيه؟ نظارة معظمة بتجيب تحت الهدوم. إيه اللي أنت لابسه تحت الهدوم ده؟ هتجنن وروح. اسم الله. تعالى. ما تتحرش. وأنا اتحرشت من مكاني. افهم يا حماده. قولي لي حمادة بس. انا قلت يا حماده بس. من غير افهم. تيجي نتجوز بالسر، اهلي واهلك ما يدرون. بقول لك إيه يا فاكر اللي عايزة تتجوزي في السر وتاخدي بيت بعيد. كان عنده حق بابي لما قال عليك كلب فلوس. أنا بتاع فلوس وكلب معدية بالنسبة لك عادي. شكلكم كده حمادة وصفيحة الترند. احنا ولا خركه خرميه. صفيحة حمادة أسرع دليفري في صف تطبق الشروط والأحكام. الحمد لله، الحمد لله الإعلان خلص. أنا حسيت إن الإعلان 10 دقايق، ده أنا كنت هنام منكم. الساعة كام؟ الساعة 2:10. كنت هنام منكم والله العظيم. انتوا بقى كملوا الحلقة. ايه الملل ده؟ ده الإعلان وكده. طب الفيلم يعني بصراحة أنا كنت داخل بمعنويات عالية، وأنا بحب الثنائية بتاعت محمد ثروت وبيومي فؤاد، بحب أشوفهم هما الاتنين في عمل واحد. بس تقريبا كده الموضوع مش هيبقى كويس في الفيلم. أولا تعالوا نتكلم عن القصة. اللي أنا فهمته إن بيومي فؤاد ومحمد ثروت 2 عواطلية مش لاقيين شغل، فبيعملوا فيديو على الفيسبوك وبيقولوا احنا بنأجر نفسنا، اللي هو بقى تقريبا لو حد عايزهم في حاجة بقى معينة في شغلانة معينة هما بيروحوا. ده اللي انا فهمته. هي الفكرة عموما حلوة، على يعني الفكرة كويسة، بس هل تم استغلالها صح؟ ما اظنش. وافتكروا انا لما بقول ان الفكرة ما تمش استغلالها صح بيطلع ده فعلا الكلام المظبوط. فانا حاسس ان الفكرة بتاعت الفيلم السيناريو مش مستغلها صح، لان الكوميديا بتاعت الفيلم اللي ظهرت في الاعلان غير مبشرة بالخير خالص، كلها معتمدة على الافيهات وافيهات مش حلوة. كمان انا عندي تعقيب صغير، ليه مرهان حسين في الفيلم ولا وطالعة بتغني؟ يعني اولا هي ولا صوت ولا تمثيل، بتظهر ليه؟ حرام عليكم، حرام عليكم،
حرام عليكم، بتظهر ليه بجد؟ مستغربها قوي، ما عندهاش اي موهبة، بيجيبوها ليه؟ برضو كانت لسه موجودة مع محمد رجب في مسلسل الونش، اقسم بالله العظيم هم 4 حلقات اللي شفتهم من المسلسل وما قدرتش اكمله. هو المسلسل 45 حلقة، فمع نفسه بقى انا ما عنديش صحة اقعد 45 حلقة اتفرج على مرهان حسين، ما عنديش. كمان برضو اللي لاحظته في الاعلان ان هيبقى فيه ضيوف شرف كتير جدا، هادي السباعي، سليمان عيد، رانيا يوسف، دياب، ضيوف شرف كتير. اتمنى ان يكون ليهم اضافة في الفيلم، مش طالعين كده وخلاص اللي هو سبوبة. يعني اتمنى ان الفيلم يفاجئني، بس بصراحة الاعلان مش محمس خالص، وبنسبة كبيرة انا مش هدخل الفيلم في السينما، لان لو الفيلم نزل يوم 25 يناير ده نفس اليوم اللي هينزل فيه فيلم المطاريد بتاع احمد حاتم، وبصراحة الفيلم ده انا متحمس له اكتر، فهدخل فيلم المطاريد وفيلم 2 للإيجار، لو سمعت عنه آراء كويسة أبقى أدخله، غير كده هستناه على النت. ونسبة ترقبي للفيلم هي 4/10. أنا كده كريم. قولوا لي رأيكم في الإعلان، وهل أنتم متحمسين للفيلم ولا لأ؟ هستنى رأيكم تحت في التعليقات. يا رب الحلقة تكون عجبتكم، ولو عجبتكم اعملوا لايك وشيروا الحلقة في كل مكان، واشتركوا في القناة لو أول مرة، وما تنسوش تتابعوا صفحة سينما أونلاين على الفيسبوك. شكرا جدا ليكم على المشاهدة، أشوفكم على خير، سلام.